شارك قرابة 70 فيلا في الموكب الرئيسي لمهرجان الفيل السنوي في مسيرة الأفيال المزينة بالأقمشة وأكاليل الزهور بشوارع مدينة لاوس شمال غربي العاصمة فينتيان. وبعد أن كانت لاوس تشتهر بلقب أرض المليون فيل، لم يعد لديها الآن سوى بضع مئات من الأفيال. فاصل آخر مشاهدينا، نواصل من بعده نشرة المصري اليوم من القاهرة والناس.